لجأ نازحون أوكرانيون هاربون من العمليات الروسية لأوكرانيا إلى مسرح في مدينة لفيف غرب أوكرانيا، حيث تم تجهيزه بأسرة وموائد طعام للسكان الهاربين من الغارات الجوية والعابرين من لفيف نحو الحدود. لفيف غرب أوكرانيا، المدينة الجميلة الشهيرة بهندستها المعمارية الضخمة وشوارعها الواسعة، يوجد في أحدها جوهرة ثقافية هي مسرح ليسكورباس، أكثر المسارح شعبية في المدينة. دخل الحرب كمأوى للفارين من القتال في كييف وخاركيف وغيرهما، بعد أن جعل منه أعضاء الفرقة المسرحية والعاملون فيه ملجأ، فتحولت خشبة العرض إلى أسرة وطاولات طعام. فكرنا فيما يسعنا عمله في مثل هذا الوقت، وقررنا إنشاء مأوى للاجئين، لأننا أدركنا أنه سيكون هناك تدفق كبير للنازحين، خاصة من الشرق، لأن الأمر صعب هناك بشكل خاص. قبو المسرح يستخدم أيضا كملجأ من الغارات الجوية والقنابل يهرع إليه النازحون والمشردون عندما تنطلق صافرات الإنذار لتحذر من الغارات الجوية. من بين الذين لجأوا إلى المسرح زانا، المنهكة تعبا والقادمة من خاركيف بعد أن أمضت ليالي في محطة مترو. أمضينا 6 ليال بلا نوم في المحطة، كان الجو غير مريح للغاية وباردا جدا. كثر هم من يتوجهون نحو الحدود، يمرون من لفيف، ولذلك تفتح المستشفيات والمنازل وحتى المسارح أبوابها لتأمين ملاذ يحتمي فيه هؤلاء الفارون. الاقتصاد الروسي أحد حلقات روسيا الأضعف. الوضع الإنساني في المدينة صعب للغاية، الآن نسمع أصوات إطلاق نار. طوابير طويلة من السيارات والأفراد دوت صفارات الإنذار قبل نحو ساعة. هناك هجمات ما زالت مستمرة. اليوم هناك عدة كلمات لممثلي الدول. أرقام سيارات أوكرانية تدور الآن في العاصمة بوخارست. عقوبات اقتصادية على البنك المركزي الروسي. على مسار المحادثات، أعلن مستشار الرئاسة الأوكرانية ميخائيل بودولياك أن بلاده لن تكشف عن موعد المفاوضات المقبلة مع روسيا مسبقا. ومنذ بدء الأزمة كان التلميح الأمريكي والأوروبي بالعقوبات مشروطا بغزو روسي على أوكرانيا، وإن كانت أطراف غربية رأت في القرار الروسي الأخير بداية فعلية للحرب. من هنا يمكن قراءة مشهد العقوبات التي أعلن عنها وتلك المرتقبة ضد روسيا التي تقول إنها اعتادت على العقوبات الأوروبية. في الولايات المتحدة سارع البيت الأبيض إلى إعلان اعتزام الرئيس جو بايدن توقيع أمر تنفيذي يحظر الاستثمار والتجارة والتمويل من قبل الأمريكيين من أو إلى منطقتي دونيتسك ولوغانسك، ويسمح بفرض عقوبات على من يعمل فيهما. كانت تقارير غربية تحدثت في الأسابيع الماضية عن أنه يمكن أمريكيا استبعاد روسيا من نظام التحويل المالي العالمي سويفت، وإدراج بنوك روسية في القائمة السوداء، وفرض عقوبات ضد أشخاص بعينهم، وحظر شراء الديون الروسية، ومنع بيع أي تكنولوجيا أو معدات أمريكية إلى موسكو. في بريطانيا أعلن عن عقوبات اقتصادية على 3 رجال أعمال روس